السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. اليوم عندنا تشكيلة الموسم. قبل ما نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة ولا تنسوا تصرحوا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام. يا جماعة ما حكيتلكمش عن تشكيلة الموسم ايش اسمها هسه قبل شوي، عشان هاي اقوى تشكيلة باللعبة، اقوى تشكيلة اقوى تشكيلة، يعني اقوى تشكيلة باللعبة اللي هي تشكيلة انجليزية يعني اسطورية. يعني فان دايك 96، رودري 90، ارنولد، رونالدو، صلاح، كانسيلو، برونو، ديفيد سيلفا، كين، ماني، سون. يعني ما شاء الله هاي تشكيلة، ويا رب يطلع لنا 10 لاعبين ظرف. حنفتح هيك 5 باكجات، 3 باكجات، package هيك. بسم الله على ال package الأول، أو لا خلينا 4 باكجات، هناك باكجين. هذا ايش اسمه هذا حارس اتلتيكو اوبلاك. مش ازرق نيمار، بس نيمار حلو، بس عندي 20 نسخة. اسرائيلي هذا. لا صلاح، مو صلاح ايش اسمه بالتشكيلة. يا رب لا، يا رب لا. طال ديوراما حلو. افتح package من هون هيك. تشيزني شكله فيش لاعبين، اقسم شو ميسي 94 صح؟ 20 مرة. اليسون، يا اليسون انت ورطة بتشكيلة الموسم. اليسون بسم الله مضمون، بسم الله بسم الله. عايز اشوف الطاقات بس، انا بغطي بس عشان اشوف الطاقات. كأنه لاعب ذهبي. لا يا الله ازرق، 95 سرعة، 92 dribble، 51 دفاع، 90 شوط. العلم هولندا. فان دايك، شو فان دايك، فان دايك 90 شوط. يا حرام مكرر يمكن. روح كوكسيل. ازرق ازرق، لا كباتن كريس 92. السلام نوار. يا رب ازرق ازرق صح. شاط CDM أول مرة بشوفه عندي بالنادي كمان. بسم الله. أرنولد، يا أرنولد بتشكيلة الموسم. زي ليش ما نزلوش محرز يعني تشكيلة الموسم؟ والله مبدع. دوري الأبطال بالدوري كمان أو هالاند. وهسه package المضمون. بسم الله. كانسيلو تعال شوي، شو وين عندي. هيك السلام. هيك بنبيع أشرف حكيمي. وين أشرف حكيمي؟ صار عندي نسختين منه. يا جماعة حاضر اللاعبين على البيع، اللي بدهم بيع وارجع. هذول القائمة حكيمي جوتا ولا كمان طلع لي صلاح 97 كمان أنا بس بعته يعني أول ما طلع لي السعر كان 3 مليون. طلع لي أول package فكرت أزرق يا أخي. لا هل باكجات بيض؟ خلينا نفتح مثلا نجرب هاي، نفتح 10 باكجات. بسم الله يا رب. شاشات على الأقل. حلو. ألمانيا GK أوه ترى شتيجن حلو والله. وقعت كوي بس يا ريت أزرق، بس إذا أزرق أزرق لا أزرق لا لا هي جاكو ما شاء الله السرعة 66. عوار. حلو ازرق. لا هذا فكرت ازرق. اوه والله والله شو هالحظ، ايش هالحظ شباب، والله ما كنت اسطورية. بالسلام يا رب. لا لا لا، فيريو بريخو جرب مرينو. خلاص اخر اشي ريكسين. بعد عملت كل الباكجات هاي، بعدها ال package المجاني. اي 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 من هيك الفويد اكيد. ازرق ولا لا؟ لا واحدة شو، لا حتى مش شاشات، مش فوق. يا جماعة بس نزلوا فيها تحديات بالله عليكم، بس هاي الباكجات. تعال تعال نجرب هذا، اعمل لي 3 4 وارجع لكم. يا جماعة بس شوفوا عندي كمية المهاجمين. تعال يعني اي تشكيلة بدي اياها. لا لا يا جماعة ايش عملنا؟ 3 باكجات. بسم الله. ارنولد لازم طلع الازرق. وعبيني بالله اورو ميسي رونالدو مبابي نيمار. تكلفة 80. ولا لاعب ازرق، شكله ازرق. دون بوجبا. لا بدي سميدو. يا جماعة بنعمل تشكيلة احتياطية، يعني انصدمت والله. رونالدو بقت 30,000. مستحيل مستحيل. يا جماعة تعال نشوف، وين راح؟ تعال نشوف الطاقات. السرعة تاج السائل الموسم أفضل 1-0 للموسم. الإنهاء 2-0 للموسم. الباصات خليها 2-0. ال dribble نفسه هو 2-1 لتشكيلة السنة، تشكيلة الموسم. الدوسري لا عنده مكرر خلاص. إجبار صرت على 50 مرة. سعره 1,300,000 بس. هاي نشوف، بس أهم شي إنه طلع لي لاعب أزرق من هاي الباكجات. مش راح أشوف يا جماعة، عندي خطة تغطية، أغطي وأشوف الطاقات، لأن هيك بصير حظ أسطوري. بسم الله، غطي. إيه بالنص حختار لأنه طاقته حارس واحد يد كله. يلا بسم الله، أكيد أختار اليسار. لاعب فرنسي كان لما فرنسا زمان. بالنص لا أضعف لاعب. كف كف، لا اختار اللاعب النص. لا خلني والله بدي غيره يغطي نص. لا طول الازرق يمين. لا رونالدو ختم ابو المقطع. شو لا انا كيف مغطيت شوي بس بالنص. اضاف لاعب بالنص بروين، بس عشان بصيت 93 ضل اخترت. شوفوا يسار icon 8. نشوف الطاقات 85 dribble، إيه 90 شوط حلو، 88 سرعة، 67 باصات، 71 جسمانية. أكيد اختار بالنص. مين هذا؟ إيه شينجو. ها مين بالنص؟ لا بالنص بالغلط. اي شيء غلط. اوه كلهم هيك بالنص. ديفيز، احد ديفيز 91، هي بطاقة مطورة. قد صرتوا ليش؟ كيف بطاقة المطورة 91 صارت جزء 99 بطاقة تطوير؟ شكله في glitch. فتحنا كتير من هاي الباكجات، حنفتح package أرمانيا مش package. صلاح حتى على مصر. هاري كين. مين هون؟ مين هون؟ طب يلا هاي ثلاثة. صلاح، هاري كين. يا زلمة مين انتو؟ مين انتو؟ يرحم ابو. اوه رجل رايس انجلترا. خلص فيش باكجات مضمونة، كلها باكجات 100,000. اخر مقطع والدون طالع لك 50 مرة يمكن. تو انا اشوف بس قديش النسخة من دوم. والله حكومة حتى هي طلعت لي لاعب ازرق. يا جماعة طلع كيف ده عندي، بس بدي افتح ال package وما skip طوال، ممنوع اشوف اسم اللاعب، يكون اسم اللاعب طالع. بسم الله. لا اي نشوف في كمان لاعب غطي ما بيحكوا ال package skip تشوف شي اللاعب ما حط. يا رب. ده ليفاندوسكي شفتوه بابي غطي skip هيك. فيش skip skip بس شفت لاعب. السلام السلام ناني ناني. يا رب شي قوي. إيدن روما كل 93 dribble، هذا أسطوري. قديش تسديدات ضغط عن اللاعب؟ 91. لا لو تكون لفينيسيوس تسديد 91 ماشي، أما فران توريس، فران توريس لازم 93 dribble، الله أكبر. ممر من الطابة مش براوغ. 91 تسديد عيش. اوف 93 ولا صلاح 94. اوه والله حلقة أسطورية كانت، طلعنا فيها الدون. ومس اليوم ما نورناش كثير أخيرا. يلي يو يا جماعة هون بكون انتهت حلقة الموسم الإنجليزي، بوعدكم بجزء تاني. ولا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، ولا تنسوا حبيب محمد عليه الصلاة والسلام. بداية المقطع نهاية المقطع حكيتها، وبس في جزء تاني اليوم كمان. السلام عليكم.